السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قضاء الدرجة الأولى ثم محكمة الاستئناف ثم المحكمة العليا، ما هو الفرق بين الدرجة الأولى ومحكمة الاستئناف؟ والبعض يسمع يقول في الآن إجراءات جديدة بعد 10/10، إيش اللي اختلف وإيش اللي تغير؟ أول كنا نسمع أن القضية صدر فيها حكم من الدائرة الابتدائية ثم اكتسب الحكم القطعية، الآن لاحظنا جلسات في محكمة الاستئناف. وش السالفة وش الموضوع وش الجديد؟ باختصار الآن طريقة التقاضي أنك الآن تترافع في محكمة الدرجة الأولى اللي هي المحاكم المعتادة المعروفة، محكمة الأحوال الشخصية، المحكمة العامة، المحكمة التجارية، أي محكمة من أنواع المحاكم. بعد ما يصدر الحكم، هذا الحكم يعتبر حكم صادر من الدائرة الابتدائية اللي هو حكم ابتدائي ليس حكم نهائي، يعني هذا الحكم لا ينفذ، هذا الحكم يمكن الطعن فيه والاعتراض عليه ومدة الاعتراض تكون 30 يوم. بعد هذا تنتقل إلى المرحلة الثانية اللي هي محكمة الاستئناف، يكون الترافع، هذا هو الجديد، أصبح الآن هناك ترافع في محكمة الاستئناف. ولكن حينما تتقدم باللائحة الاعتراضية تخير بين المرافعة أو التدقيق. التدقيق فقط أنك تطلب من محكمة الاستئناف تدقيق الحكم والملاحظة على حكم الدائرة الابتدائية مثل ما كان سابقا. أما إذا اخترت المرافعة فيكون المرافعة في محكمة الاستئناف. كيف المرافعة في محكمة الاستئناف؟ يعني القضية ترفع لمحكمة الاستئناف وينظر في القضية وفي أوراق القضية وفي الاعتراض المقدم على الدعوة، ثم يكون هناك جلسة في محكمة الاستئناف. طيب هل تغير محكمة الاستئناف الحكم؟ إما أن تغير الحكم، وإما أن تقر نفس الحكم، وإما أن تطلب من أطراف الدعوة بعض الأسئلة وبعض الاستفسارات، وبناء عليها إما أن تصدر الحكم وتقر الحكم الابتدائي أو أن تصدر حكم مخالف للحكم الابتدائي. إذا محكمة الاستئناف أصبحت الآن تنظر الدعوة وتصدر أحكام نهائية. بعد ما يصدر الحكم من محكمة الاستئناف لك 30 يوم تطلب نقض الحكم لدى المحكمة العليا. هذه جملة مختصرة عن المحكمة الابتدائية والحكم الصادر منها ثم الاستئناف ثم المحكمة العليا. أسأل الله لنا ولكم التوفيق والسداد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.